قضية حرية وإرادة، بين الخضوع للذل والهوان وبين التمسك بالمبادئ والالتزام. ابقوا معي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم مهتدي الموسوي. اليوم راح نتحدث عن ثورة الإمام الحسين، تخليدا منا لذكراه وإكراما له بما قدمه لنا من العطاء. دائما ما تتردد على مسامعنا هذه الثورة، فراح نذكر بهذا الفيديو 5 من أهم الأسباب اللي دعت الإمام الحسين لقيام هذه الثورة. راح نوضحها بصورة مبسطة ومختصرة إن شاء الله. من أهم الأسباب اللي دعت الإمام الحسين للقيام ضد حكومة آل سفيان 5 أسباب. أولا، حماية الإسلام. كان الأمويين بصورة عامة يحقدون على النبي بدرجة كبيرة جدا، لأنه ألحق بهم في واقعة بدر الهزيمة والعار، فكان يزيد يترقب الفرص للانتقام من أهل بيت النبي، حتى أنه قال بأحد أبيات الشعرية: لست من خندف إن لم أنتقم، من بني أحمد ما كان فعل. وبعد أن استشهد الإمام والثلة الطاهرة من آل بيت النبي، قال يزيد: قد قتلنا القرم من ساداتهم وعدلناه ببدر فاعتدل. حقد يزيد ما وصل فقط لعترة النبي، وإنما وصل لتعاليم الإسلام، فكان عازم على إماتة التعاليم والقيم، وراح نبين هذا الأمر بالنقاط التالية. ثانيا، انتشار مظاهر التحلل والانهيار. الحكومة الأموية في عهد معاوية ويزيد استحلت حرم الله بصورة ما سبق لها مثيل، فكانت مظاهر التحلل سائدة في ذلك الوقت، ومن هذه المظاهر شراء الضمائر والأديان. وصل الأمر في معاوية أن يشتري ضمير الأشراف وكبار العرب، فعندما قدم إليه جماعة مؤيدة له من أشراف العرب، أعطى كل واحد منهم 100,000 درهم هدية، وأعطى الحتات عم الفرزدق 70,000. فالحتات بعدما عرف بهذا الأمر رجع إلى معاوية غاضب، فسأله عن هذا التفريق، فقال له معاوية بلا حياء ولا خجل: إني قد اشتريت من القوم دينهم ووكلتك إلى دينك. فقال له الحتات: فاشتري ديني. فأمر معاوية بإتمام جائزته. وأيضا انتشار الكثير من الصفات الذميمة، كانتشار الفسق والمجون وانتشار الكذب بصورة كبيرة، لدرجة أن جيش يزيد يوم الطف عندما اجتمع لقتل الإمام، وجه الإمام سؤال لقادة الفرق اللي كاتبته بالقدوم، منهم شبث بن ربعي ويزيد بن الحارث، فقال لهم: ألم تكتبوا إلي أن قد أينعت الثمار واخضرت جناب، وإنما تقدم على جند لك مجندة؟ فجميعهم ما خجلوا بجواب: لم نفعل، حتى أن الإمام بهر من جوابهم فقال: سبحان الله، بلى والله فعلتم. كانوا حاقدين على أهل البيت، حتى سألهم الإمام: على ما تقاتلوني؟ على حق تركته، أم على سنة غيرتها، أم على شريعة بدلتها؟ فقالوا له: بل نقاتلك بغضا منا لأبيك وما فعل بأشياخنا يوم بدر وحنين. أعطى معاوية سمر بن جندب 400,000 على أن يخطف في أهل الشام ويروي لهم ويؤكد لهم أن آية: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام، أنها نزلت في حق علي. فقاموا بشتى الطرق لينزلوا اسم أمير المؤمنين، لكن ما استطاعوا، فاتجهوا لطريق القتل والاغتيال. ثالثا، القتل الجماعي للشيعة. أسرف معاوية لحد كبير في سفك دماء الشيعة، فقد قام أحدهم بقتل 30,000 عدا من أحرقهم بالنار، وقام زياد بن أبيه بسفك الدماء، فقطع الأيدي والأرجل وأعمى العيون، وأبعد 50,000 من الشيعة إلى خراسان لكسر شوكتهم. قتل سمر بن جندب 8,000 من أهل البصرة، وقام معاوية بقتل الثلة الواعية من الشيعة بمجرد حبهم للإمام علي، منهم حجر بن عدي ورشيد الهجري وصيفي بن فسيل، وزج بالبعض في السجون، وثلة قليلة فقط استطاعت أن تلتحق بالإمام الحسين. الغريب بالأمر أنه لا زال البعض يتهم الشيعة بأنهم هم اللي قتلوا الإمام. لا يا صديقي، الأحداث تثبت خلاف هذا الأمر، بدليل أن الإمام الحسين يوم عاشوراء ناداهم بيا شيعة آل سفيان، مو شيعة الإمام.
رابعا، محو ذكر أهل البيت. بعد عجز الأمويين من إطفاء نور أهل البيت، قاموا بالتقليل من شأنهم بطرق أخرى كعدم قبول شهاداتهم في القضاء وغيره، كل ذلك لإذلالهم، فأرادوا أن يبعد الناس عنهم، فقاموا حتى بهدم منازلهم، لكن ما كفى، فأكثروا سباب وشتم الإمام علي وذمه من على المنابر، كل هذا للتقليل من شأن الإمام، فقاموا باعتقال أي شخص يذكرهم بمنقبه. يقول المؤرخون أن العلماء والمحدثين تحرجوا من ذكر الإمام علي خوفا من بني أمية، فكانوا إذا أرادوا أن يروا عنه قالوا روى أبو زينب، دخيلك يا أبو زينب، ما خلص منهم حتى بعد رحيله. خامسا، تحرير إرادة الأمة. لم تملك الأمة في عهد معاوية ويزيد إرادتها واختيارها، فكانت قلوبهم مع الحسين إلى أنهم لم يتمكنوا من متابعة ضمائرهم، فقد استولت عليها حكومة آل أمية بالقهر وشراء الذمم، فصاروا كالأنصاب لا إرادة لهم ولا اختيار. لذلك انبرى أبا عبد الله ليطعمهم روح العزة والكرامة، فأبى سيد الشهداء إلا أن يعيش عزيزا، وهو القائل: ألا وأن الدعي ابن الدعية قد ركز بين اثنتين، بين السلة والذلة، وهيهات من الذلة. هذا المقطع يجسد مقتطفات خيالية عن واقعة كربلاء، أترككم مع المقطع.
انتهت واقعة كربلاء، وجاء الدور للهاشميات وعلى رأسهن السيدة العقيلة زينب. فقد قصد الإمام أن يحمل معه عقائل النبوة، وهو يعلم ما سيجري لهن من السبي والظلم. ماكو أشنع وأفظع من التشفي والانتقام من النساء والأطفال بعد قتل الشباب والرجال. فقدم أبو الأحرار أعظم تضحية لم يقدمها أي مصلح اجتماعي على وجه الأرض، فقدم أبناءه وأهل بيته فداء ليقظة الأمة، فكان ما فعله يزيد وأصحابه من عظيم الأثر في نفوس المسلمين. فقامت الهاشميات بدور مشرق في إكمال نهضة أبي الشهداء، حتى أسقطنا هيبة الحكم الأموي وفتحنا باب الثورة عليه.